عمي متعمي السلام عليكم. ما تنساش جيم جادور تعليق بارطاج، حرك الالغوريتمات نتاع الفيسبوك نتاع لاباج نتاعنا كاملين ماشي نتاعي انا. بالنسبه لقضيه الغابون الاخوان، اول شيء احنا كنأيدوا هذا الانقلاب وهذا التحرك العسكري هذا، لان ذاك الشخص اللي كان حاكم الغابون كان حاكم الاب ديالو ورثها الابن ديالو، مع العلم هي جمهوريه. كان حاكم الاب ديالو سميتو عمر بونغو الجابوني من عام 1967 حتى 2009، ومن بعد حكم ولده من 2009 حتى لصباح هذا اليوم. اما بالنسبه لقضيه الانقلاب، فالانقلاب يولد الانقلاب، وهو ماشي حل جذري للقضيه هذا المشكل. ممكن اي طغمه عسكريه اخرى وتجي دير انقلاب وتكون تابعه للمستعمر اكثر من ذاك الرئيس الشرعي اللي عنده شرعيه من طرف الشعب، لانه غادي يقلب على شرعيه دوليه وغادي يدير تنازلات كبيره بالنسبه للشعب الغابوني. وهذا الشيء شفناه في مصر على سبيل المثال، فاش جا السيسي دار تنازلات ووقع على اتفاق عطى ضمنيه لحق اثيوبيا انها تكمل في بناء سد النهضه، وفي الاخر مصر هي اللي كتعاني حاليا. اما بالنسبه اللي كيقول لك ان هذا الانقلاب ضد المغرب وهذا الانقلاب غادي يضر بالمصالح المغربيه في الغابون، انا كنقول لهاد الاخوان هادو قلبوا على ذاك الشخص اللي ولا رئيس المجلس العسكري في الغابون، قلبوا على السيره الذاتيه ديالو وتعرفوا فين جا. هذاك الشخص سميتو الجنرال برايس كولتر اوليغي نيغما. هذا الشخص هذا هو خريج الاكاديميه العسكريه بمكناس بالمغرب، وحنا كنعرفوا جميعا ان اي واحد كيمشي للاكاديميه العسكريه راه كيجلس سنين، نقولوا على سبيل المثال سنه على الاقل تقدير، كيتبدلوا ليه الافكار، كيتم التهجين ديالو. وهذا الشخص هذا اللي حاليا هو رئيس المجلس العسكري في الغابون، هو اللي كيقرر الوضع في الغابون، مخرج من مكناس من المغرب، تم تدريبه في المغرب من طرف الجيش المغربي. هذا ابسط مثال على ان اللي كيقول لك ان هذا غادي يضرب بالمصالح المغربيه. اما بالنسبه لقضيه التداعيات، هذا انا كنظن ان التداعيات ديال هذا الانقلاب غادي تسرع التدخل العسكري ديال مجموعه الايكواس في النيجر، لان كما كنشوفوا حاليا في القاره الافريقيه من 2020 تقريبا اكثر من 6 الانقلابات وقعوا. ممكن نسميو ان هذا ربيع الانقلابات في افريقيا، كالربيع العربي اللي داز على الدول العربيه، هذا نسميوه ربيع الانقلابات في افريقيا. ومن الممكن نشهد انقلاب في السنغال، كذلك في تشاد، خصوصا السنغال كاين تماك واحد الحزب قوي، حزب معارض والذي ولاء قريب للجهه الشرقيه، جهه روسيا والجهه المهم تكتل الشرقيه. كذلك تشاد كاينين المشاكل، شفنا ليبيا حاليا كتقصف في الحدود ديال تشاد، كتقصف المعارضه. يعني الانقلابات تتوالى في الدول الافريقيه، انقلاب جديد على ما يبدو اليوم بالغابون، بما يوحي يعتبر مؤشرا لماذا بالنسبه للمنطقه؟ اهلا بحضرتك واهلا بمشاهدينك الكرام. الحقيقه هي سلسله من الانقلابات، كمان لها طابع متميز انها بتاخد نطاق جغرافي واحد. يعني الانقلابات في فتره الستينات والسبعينات والثمانينات كانت انقلابات في القاره بالكامل، لكن النطاق الجغرافي هذا هو متواجد في منطقه الساحل والصحراء ومنطقه غرب افريقيا. والحقيقه ودي ظاهره، الانقلابات معظمها متشابهه، ربما الجابون لها وضع خاص. يعني باقي القاره الافريقيه تعرضت للعديد من الانقلابات العسكريه، الجابون لم تتعرض في تاريخها إلا مرة واحدة عام 64 اتعمل انقلاب عسكري، وتدخلت ساعتها القوات الفرنسية وأرسلت فرق من الكوماندوز من السنغال والكونغو برازافيل، وتم تخليص الرئيس. ده كان سنة 64 في 48 ساعة. ثم في 67 تولى عمر بونغو السلطة، حتى أسرته حتى الآن يعني 56 سنة من السلطة موجودين. خلال تلك الفترة استطاع عمر بونغو أنه الحقيقة يسيطر على كافة مفاصل الدولة هناك. استطاع من خلال قبيلته، قبيلة صغيرة تتواجد على الحدود مع الكونغو، انه يعينهم في كافة المناصب الحساسة بالدولة، خاصة في اجهزة الاستخبارات والاقتصاد والجيش. واصبح الجيش معظمه موالي، يعني خلق نظام معقد للغاية صعب اختراقه. الحقيقة هذا النظام تم اكتشافه انه هش في 2016 في انتخابات 2016، كانت الفترة الثانية لعلي بونغو. تم تزوير ايضا الانتخابات، وكان هناك حراك في الشارع ادى الى قيام الدولة باستخدام العنف المفرط ضد المتظاهرين، وظهر في هذه الحالة حالة الهشاشة الشديدة للشارع. كمان التركيبة القبلية اللي عمل بها بونغو على الرغم من أنه أقلية، أظهرت أيضا أن هناك بعد آخر، أن هناك انشقاقات داخل هذه المجموعة العرقية، خاصة أنهم معظمهم في القوات المسلحة، وهناك قبائل ذات أغلبية أخرى كانت تنظر أو ممتعضة من عدم حصولها على مناصب سياسية ومناصب عسكرية. بالنسبة لليوم لواء محمد، ما الذي تغير؟ هل ينجح هذا الانقلاب؟
اليوم لا استطيع ان اخمن هذا الانقلاب الا لما نشوف التصريحات خلال ال 48 ساعه القادمه، بمعنى اين الرئيس بونجو حاليا؟ هل هو تحت الاقامه الجبريه؟ هل موجود في القصر وعليه حراسه؟ ما مدى قوه الانقلابيه دي في السيطره على مؤسسات الدوله؟ سيدتي الفاضله، في يعني اريد ان اكمل جزء حضرتك تفضلتي قلتي ان فعلا في اكتوبر 2018 تعرض علي بونجو الى جلطه دماغيه اثناء زيارته الى المملكه العربيه السعوديه، وتم علاجه هناك، ثم انتقل الى المغرب لمرحله استشفاء. وفي الفتره دي تعرضت البلاد لحاله من التدهور بسبب الشائعات وان الرئيس غير قادر على السلطه. في يناير 2019 تعرضت البلاد لحاله انقلاب، كانت محاوله انقلاب اخرى في 2019 الا انها احبطت، وكانت المحاوله دي من ضباط من الحرس الجمهوري، والحكومه منعا للحرج ادعت انهم من حرس الشرف فقط حتى لا يحدث انقسامات داخل الجيش. وعلى الرغم من ان تم القبض على هؤلاء الانقلابيون في 2019 الا انها كشفت هشاشه النظام وان هناك مشاكل كبيره، منها مشاكل اثنيه ومشاكل توزيع السلطه والثروه. نعلم ان الجابون بلد غنيه، يعني لديها بلد من اكثر 5 دول في افريقيا منتجه للنفط، بلد عضوه في منظمه الاوبك المصدره للبترول، ده منذ 75، يعني هي من 75 ل 95 كانت عضو في الاوبك، وبعدين امتنعت عن تسديد الاشتراك، وبالتالي قطعت علاقتها بالاوبك حتى 2016. رجعت تاني من 2016 وبتحاول من زياده انتاجها، والسنه دي بتعلن من خلال احدى الشركات النرويجيه عن اكتشافات ضخمه سواء للغاز او سواء للاوبك.